مصالح أمن ولاية الصيف ارتأت أن تكرم فئة غالبا ما يغفل الكل عنها، فئة تبذل جهودا كبيرة في سبيل المحافظة على محيطنا المعيشي مع ضمان نظافة يومية لأحيائنا أزقتنا وشوارعنا، فئة بذلت جهودا كبيرة ومعتبرة ساهمت وبالقدر الأوفر في كبح تداعيات جائحة كورونا. تابعوا. أجل، هم رجال لا يكلون ولا يملون، يعملون في كل وقت وكل ساعة ليلا ونهار. أضحت بفضلهم مدننا نظيفة ومشرقة وأزقتنا في أحسن حلالها وبهائها. هم رجال لم يترددوا ولو للحظة واحدة في رفع نفاياتنا وقاذوراتنا المنزلية، أكرمكم الله. نفايات غالبا ما يتخلص منها البعض بعشوائية وسذاجة ودون أدنى احترام لمشاعرهم. ولأنهم رجال يستحقون منا كل الدعم والتقدير والاحترام، ارتأت مصالح أمن ولاية سطيف أن تكرمهم ليلة 27 من شهر الفضيلة. أمن ولاية سطيف كعادتها إلا أن تقف اليوم وقفة إجلال وتقدير لكم سادتي على المجهودات التي تبذلونها كل يوم. أبدأ ببدء وأقول لكم صح فطوركم، رمضان كريم لكم ولعائلاتكم ولأبنائكم ولكل الجزائريين. عبر كامل الطلب الجزائري أقول لهم كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم في صحة وعافية، كل عام والجزائر بخير. أتوجه يعني بالخصوص إلى السيد رئيس أمن الولاية وكل إطارات وكل أعوان الشرطة على هذه الاجتفاة الطيبة التي تزيدنا يعني قوة وتعطينا نفس جديد. نتقدم أولا بالشكر إلى أعوان الأمن الوطني وخاصة الأمن الوطني الولائي ورأسهم المدير الأمن الذي أعطوا التفاتة كبيرة إلى عمال البلدية في مناسبة هذه الليلة المباركة. مبادرة قيمة من شأنها أن ترفع من معنوياتهم وتشحذ همامهم وتساندهم وتدعمهم أيضا وتقويهم لمواصلة العمل ومؤازرة مختلف المصالح وأجهزة الدولة إلى أن نتجاوز مع بعض هذه المحنة التي نسأل الله العلي القدير أن يرفعها عنا. أنتم فعلا المجندون لمجابهة فيروس كورونا في صمت، تحملون بكف كفنكم وبكف آخر مسؤولية حماية حياتنا. نقول عشية موعد ليلة القدر لعمال النظافة، سادتي لكم منا كل التقدير والامتنان والمودة والاحترام أينما كنتم وحيثما رحلتم وارتحلتم. يا ناس نطلب منكم تعاونونا، رانا تعبنا مع قمامة، تخرجوا على ثلاثة على الربعة عينا والله غير عينا. خرج قمامة تاعك صباح تعقب شاحنة تاع قمامة، ترفض القمامة ذيك يبقى الشارع نظيف، يروح علينا المرض. ربي يجازيكم إن شاء الله، الله يجازيكم، عاونونا. يا ناس عاونونا، راني إنسان أناني واحد من الناس، راني في طعبة بكم، عاونونا بارك الله فيكم. ما ترميوش اي بلاصه ولا كاين قمامات، ارميو فيهم وطيشوناش برك. بارك الله فيكم وشكرا.